شيء لم أكتبه لنفسي. أنا الآن لما أعملق الناس أصبح قزم، لا قيمة لي في وجودهم. عندما أقزم الناس وأعملق نفسي، وهذا سماه النبي صلى الله عليه وسلم الكبر. الحل أني أعاملهم وأنزلهم منازلهم. إيش منازلهم؟ أنهم بشر لا يملكون لأنفسهم لا ضرا ولا نفع. ولذلك لما جاء ذلك الرجل قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا محمد إن مدحي شاعر وإن مدحي زين ودمي شين. قال: ما إنما ذلك هو الله، ما عندي شيء. أنت هنا وأنا هنا جئنا لنحقق ما يريده الله لنا، لكنك أيها الإنسان عندما تنزل الناس في غير منازلهم أنت تعطيهم جزءا من الألوهية والربوبية. عندما تظن أن هذا بينفعك ويضرك ومديرك بينفعك أو يضرك، أنت أعطيتهم جزء من الربوبية، وهم جاءوا ليحققوا ما يريده الله عز وجل لك. أصبح الإنسان المعاصر خاصة إنسان لا قيمة له إلا باعتراف خارجي. أصبح مثل البالون يحتاج أحد ينفخه من برا. طيب فإذا انتفخ المشكلة سيطير في مصنع من الإبر. الناس كلها ما راح تتركك، لأن الذي نفخك هو الذي يستطيع أنه يفرقك مرة أخرى بكلمة واحدة. يعلق نفسه بالله سبحانه وتعالى، يعلق نفسه بالخلق، ويترك الخلق للخالق. لما يأتي ابن الزبير، يأتي عمر رضي الله عنه ويمشي عمر التي إذا شاف الشياطين تفر من عمر، فلما رأوا الصبية فروا إلا ابن الزبير واقف. فقال له عمر رضي الله عنه: لماذا لم تهرب كما فعل أصحابك؟ قال: لم تكن طريق ضيقة فأوسع لك.